كوكو لي في السلام عليكم، جيسبر كي فوز علي بيان. نتمنى الاحوال تكون طيبه وتكونوا كلكم غايه. الوغ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنديكم لواحد البلاصه اللي جيتو لهنايا تمشيو ليها، فيها الماء حلو وسط البحر اللي كوراتيفو، يعني بحال فيه الدواء، مهم مزيان رجلين مزيان سميتو، وبارد بزاف. وغنديكم لواحد المنطقه حتى هي قريبه لهاد المنبع ديال الماء اللي هي كيف كيقولها، مهم طاكو ديال ايطاليا ولا الطالون ديال الكعب ديال ايطاليا، باش تشوفوا معايا مهم هاد النواحي هادو اللي هما طوب. الوغ هنايا وسط البحر كاين واحد لي بوين كيخرجوا، واحد النقط كيخرج منهم واحد الماء. هذاك الماء حلو ماشي مالح، كيتخلط شويه مع الماء تاع البحر، ما كيبقى حلو وبارد بزاف، وكيجيو ليه من كاع البلايص. عامين هادي سميتها لكم سميتهم هي لي سورجينتي دي توريفادو. عامين هادي ما كانوش دايرين لهاد الحجر وهادشي، دونك كانوا كيعرفوها غير الناس ديال المنطقه، والناس اللي جاو كيدوروا بزاف، حيت انا كنبقاو ندوروا بزاف، دونك كنت كنجي ليها، ما كانوش ناس بزاف. دابا هاد المره ولات عامره، حيت كيجيو المهم داروا ليها واحد الحاجه بحال كيعرفوا راه الناس كيعرفوا مكتوبه سورجينتي دي توريفادو. ويعني مزيانه رجلين بزاف. ملي كنجي كان عندي مشكل ديال الدوره الدمويه، فيما كنجي كنمشي، ملي جيت لهنايا ما بقاش عندي هذا المشكل. اي فوالا، وكان المهم دونك ورا البحر ولا ميم غير دايزين كنجيو ليها بزاف. ودابا غنديكم معايا النقطه الاكثر جنوبا في ايطاليا، ولا طاكو ديال ايطاليا. الوغ هنا في بيازا ان فاس كاينه لا كيزا سانتا ماريا دي ليوكا، تما كاين الفارو اللي معروفه به هاد المنطقه هذه، ولا هاد البايزي ليوكا. شوفوا السور كيفاش داير. السور مصايب بواحد لا بيترا لتشيزي ديال البلاصه، واحد البيترا ديال المنطقه كتكون سميتها بيترا لتشيزي، راه شريت منها. حتى الا وريتكم المشتريات نوريكم شنو شريت. المهم معروفه بهذه المنطقه.
رخيصه ماشي شي حاجه اللي غاليه. وهاد الحجره هذه اللي كتشوفوا في هاد الحيطه اللي قدامنا فين كاين السور. هنايا كاينين هادوك اللي كيبيعوا لي سوفونير تو سكي كونسيرن الحجره اللي تشيزي وهداك الشيء. انا غنوريها لكم البنت ليا. هي هذه لا بيترا. غير سمحوا لي الاضاءه عيانه حيتاش بدا كيمشي بلاص وقت الغروب. جيسبر غير يبان مزيان هكا فيديو صغير. ها هي لا بيترا اللي قلت لكم، نعاود نشدها لكم. اي فوالا هذا هو لو بوين اللي قلت لكم. هو هذا كيجيو ليه لي توريست. شوفوا شحال ديال الهندي باقا ما كريتوش هاد المره. فريمون هاد السفر هذا بزاف د الحوايج ما درتهمش، مي سي با كراف. فوالا هذا هو الاخر. نعطيكم اون في كامله على المهم كان غيجي احسن كون كانت الاضاءه مزيانه. فوالا بغيت غير نتقاسم معكم هاد المعلومات هادو اللي جا النواحي ديال سالينتو يشوف هاد النقطه هذه اللي هي صراحه ما وريتهاش لكم في الخريطه حيت ما لقيتهاش. المهم راه الناس عارفينها الطاليان في الخريطه راه ستيفالي، ماشي الجهه اللي فيها اوترانتو، ما الجهه اللي فيها معروفه فيها هذاك الفار هكا. سميتها سانتا ماريا دي ليوكا ولا ليوكا ولا المهم كاينه في الخريطه. دي سبياتش ما لقيتهاش في الخريطه، كاينه في لي سوفونير مي ما باقا ما عنديش، باقا ما كنزعمش ندخل ونصور. ندخل نصور فهكا عند الناس تو باقا كنحشم. اي فوالا كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم. غنقول لكم غنختم هنايا وغنقول لكم تهلاو ليا في راسكم. اي على بروشين فيديو ان شاء الله. كانت طله خفيفه الصراحه. اليوم حاولت ندير لكم واحد الفيديو زوين، كان واحد الموضوع زوين تربوي على الدراري، على التربيه ديال التربيه والتوجيه الدراسي ديال الوليدات. مي ما كتابش حيت حتى كملته وكان شويه طويل، يعني كملته وكان صهديته وفي الاخر لقيت ما فيش الصوت. المهم ما عليناش، غدا ان شاء الله غنحاول نصوروا. اي فوالا هادشي اللي كاين. كنقول لكم تهلاو ليا في راسكم اون اوتر فوا. تهلاو واللي ما مسجلش في القناه كنقول ليه يتسجل. كنقول ليه مرحبا به و على بروشين فيديو ان شاء الله.